اهلا وسهلا فيكم بقناتي. فيديو اليوم هو فيديو طبخ، بس مش انا اللي رح يكون عم بطبخ، يلي رح يكون عم بيطبخ هو جوزي. رح يكون عم بحضر اكتر طبق هو بحبه، يمكن بيقدر يكون عم بياكل من هيدي الاكله كل يوم، ما بقول لا. رح بيكون عم بحضر التشيكن وينجز. كيف بحضر التشيكن وينجز، شو الصوص يلي بيعملها، اكتشفوا معي بهيدا الفيديو، وخليكن عم تحضروني للاخر لانه رح تشوفوا كيف بيستمتع انه ياكل طبق التشيكن وينجز. لازم يكون في شيء تاني عم بيعمله كرمال يستمتع بهيدا الطبق. فخلونا نبلش ونشوف كيف بحضر التشيكن وينجز. بس قبل، اذا بعد ما نكون مشتركين بقناتي ما تنسوا تشتركوا، اعملوا سبسكرايب. اذا عجبكم هيدا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، واذا بدكم انه جوزي يكون يبين معي اكثر بالفيديوز خبروني بخانة التعليقات.